الزيتون اللي هنا. زيد زيد قرب نوريهم الزيتون، زيد. شوفوا الزيتون تبارك الله كيف داير، شوف باقي زراق. غادي نشرحنا من هنا. غنمشيو للناس ديال كازا. كازا عندهم 150 كيلو، قنطار ونص، 10، 20، 30، 35. هنا نقولوا 2 يترو، 35 هي 37 يترو. تبارك الله وما شاء الله. هذا عطاه الزيت الاخوان، عطاه 24 ونص. كاع الطحان اللي طحنت للدراري كاملين، هذا اللي عطاه بزاف ديال الزيت، تبارك الله وما شاء الله. باش نقول لكم كل واحد شحال كيسخر الله والمعطى الزيت. هذه 99. السلام عليكم الاخوان، كيف صبحتوا؟ مزيان؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم عندنا شي بركة الزيتون غنطحنوها لبعض ال clients. كاين واحد الرشيديه عنده ثلاثة قناطر، هي كنعبروها له. وهذه 150 مشى لكازا، وهذه 200 كيلو هي مشى للداخله. دابا حيت دابا كنعبرو مول 300 ولا صيفط، غنعبرو له 300 ديالو. هذيك عندي معبوره، عبرتها البارح. مول 300 جا هذا الصباح، عاوتاني غنعبرو له 300 ديالو. كلشي موجود، مرحبا الاخوان. سير. كلشي موجود، اللي خصو الزيتون مرحبا به. هاي 118، داكشي بالجرام الاخوان، ما نزيدو ما نقصو في الميزان. هاي 118، هذا خصو 300 كيلو. سير صافي، 118 9. المهم هاد الاخوان، هاد ثلاثة كليانات انا هبطنا زيتون اليوم نطحنو مشروك. المهم كل واحد نطحن له ديالو بوحده. انا نطحنوه ونجيو عاوتاني ان شاء الله نشاركو معكم شحال عطاهم في القنطار. خليكم معنا تنمشيو للماكينه ونجيو. هذا مول 300 اخوان، الجمهور ديالو بوحده. خلاك هذه 300 كيلو نجمعوها في الراس عاوتاني، بنهاودو عاوتاني نطلعو 200 في 150. رجع شوية الرا على اللور. خصنا نصايبوها. رجع له شوية. خليها خليها، افتح افتح. هيا الاخوان، شرفنا الخنشه. زيد قرب لي هنا، زيد زيد قرب نوريهم الزيتون. زيد شوفوا الزيتون تبارك الله كيف داير، شوف باقي زراق. غادي نشرحنا من هنا، راه الجنويه تشرح من هنا. خصنا نجمعوا الزويت اللي طاح باش نديروها في خنشه اخرى. درتها عاد شوية تلحق شنو. هذا الاخوان شرف عندك سميلو طاح منا شي حبيبات الزيت، خصنا نجمعوه. شوت احنا بدلنا لنا خنشه دابا. هذه ماشية للداخله الاخوان، هذه تحياتي الناس للداخله. هذه قدمها شوية باش نقول هذيك راه. لا عقلي هاك عا باش تجيب. رجع شوية، رجع. تبارك الله السي احمد. شوف هذا باش يقول كنت هذا وجد راه باش نحط الخشم عليه. تجيب البوادة اميره سي. بالله هي هالكورة. كامل نجيب. نجيب ديك الماء. ماشي الماء. الناس كازا ها حق 2001. والله الاخوان ستفنا الزيتون ديالنا هو 300 هو الاول، هو 200 من وراه، هو 150 من وراه. جيب لي اختي بواده صغار. ترقبونا حتى نجوم الماكينة بعد. يلا تهلا تنجوم نكملوا معكم. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير هانيين. دابا الاخوان عمرنا الزيت ديالنا، غنحسبوا شحال عطاهم في القنطه. عندي معمره ناضيه في البواده. المهم غنبداو بالناس ديال قلميمه. اول عنده 300 كيلو، عنده 10 20 30 30 40 50 55 يترو. 55 يترو عطاه 18 وشي حاجة في القنطر، عنده 3 القناطر، عنده 55 وقال لي كمل لي بيدو 60 يترو. هذا بنبيعوا له الاخوان، هذه الزيت ديالي باش نكملوا 60 يترو. هذه ماشي القلميمه. ثاني واحد الاخوان هي الدخلة. الدخلة عنده قنطراين 10 20 30 40 45 45 مقسومة على جوج، عطاتو 22 وشي حاجة في القنطار. غنمشيو للناس ديال كازا. كازا عنده 150 كيلو، قنطار ونص، 10 20 30 35، هنا نقولوا جوج يترو، 35 هي 37 يترو. تبارك الله وما شاء الله. هذا عطاه الزيت الاخوان، عطاه 24 ونص. باش انا نقول لكم كل واحد ورزقه الاخوان. هذا عطاه 24 ونص، هذا عطاه 22 وشي حاجة، وهذا عطاه 18 وشي حاجة الاخوان. كل واحد ورزقه. دابا عمرناها، عطينا حنا دبرنا فين باش نعمروها دابا باش نهبطوها ان شاء الله ندفعوها اليوم. واللي باغي يطحن الاخوان مرحبا بكم الاخوان، كل واحد ورزقه الاخوان. راني كنقول لكم المعطى بادي من 15 ل 20، وما كنتش كنتظر انا كيفوت ال 20. ها هو هذا عطاه 22 وشي حاجة، هذا الاخوان عطاه 24 ونص. اول طحنه الاخوان اللي عطاه الزيت، كاع الطحان اللي طحنت للدراري كاملين هذا اللي عطاه بزاف ديال الزيت. تبارك الله وما شاء الله. باش نقول لكم كل واحد شحال كيسخر الله والمعطى الزيت. هادشي اللي كاين الاخوان. دابا راه قلناها بنعمروها في الكراطين ديالها، ما سكتوها باش نهبطوها لل village. الناس اللي باغا طحن الاخوان مرحبا بكم. الناس اللي كتسولني شحال كيعطي، انا كنقول لكم 14 من 15 حتى ل 20، وكاين اللي كيوصل ل 20. كل واحد شحال كيسخر له الله. هادشي اللي كاين. الزيت اللي كتجي في البواده كنعمرها الاخوان، ما كنشيدش منها غرام واحد، ما كيشدش في البيدو. كل واحد ورزقو الاخوان. ها هو قنطار ونص، ما كنتش متاكد باللي غيعطيه 24 ونص، رزقو هذا الاخوان. باش نقول لكم كل واحد ورزقو. دابا غنعمروها في الكراطان. هادشي اللي كاين. الواتساب ديالي غنخلي لكم، الناس اللي باغا تطحن مرحبا بها الاخوان. وهادشي اللي كاين، وتهلاو لي في راسكم.